السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا ألتقي بكم مجددا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نواصلوا من خلاله بحول الله شرح مجموعة التعريف. إذا بعد ما تعرفنا على المعنى ديال مجموعة التعريف، الآن غادي نحاولوا نطبقوا الحالات اللي ممكن تصادفوها أو تلقاوها مستقبلا، سواء في التمارين أو في الفروض المحروسة. إذا غنبداو بالحالة الأولى. الحالة الأولى هي كالتالي: تكون عندي اف دي اكس كتساوي على الشكل مكتوب على الشكل P de x على Q de x. مني كتكون شي حدود ديالها مكتوبة عندي على الشكل، يعني عندي البسط والمقام على الشكل الخارج، هنا كنمشي للمقام مباشرة، خاصو يكون يخالف صفر. علاش؟ لأن كلكم كتعرفوا من الابتدائي أن هذه الكتابة هذه باش نكتب صفر في المقام هي جريمة جنائية في حق مادة الرياضيات، يعني صفر ما خصوش يكون في المقام، هذه من بديهيات مادة الرياضيات. هذاك الشيء علاش حنا كنمشيو للمقام وكنقولوا خاصو يكون يخالف صفر. إذا ملي كطيح أمامي شي دالة على هذا الشكل نحدد مجموعة التعريف كالتالي: دي دي اف تساوي. كاين طريقتين، نتوما شوفوا الطريقة اللي كتخدموا بها مع الأستاذ. الطريقة الأولى هي كالتالي: كندير إكس ينتمي إلى ر بحيث اف ديال إكس هذه تنتمي إلى ر. إكس ينتمي إلى ر بحيث إمتى غتكون هذه اف ديال إكس الدالة اف معرفة على ر؟ الوقت اللي غيكون المقام اللي هو كي ديال إكس خاصو يكون يخالف صفر. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية هي كالتالي: كنديرو إكس ينتمي إلى دي دي اف يكافي اف دي إكس ينتمي إلى ر يكافي إمتى قلنا أن الدالة تكون معرفة على ر أو اف دي إكس كتساوي ر، الوقت اللي غيكون المقام كي دي إكس تيخالف صفر. إذا هنا غادي نبداو بواحد المثال، وغنعطيو المثال كالتالي، وفي نفس الوقت غادي ننبه من بعض الأخطاء اللي كتسبب التلاميذ اللي هي أخطاء شائعة. إذا غناخذ المثال هذا كالتالي: اف دي إكس هو المثال الأول، نديرو مثلا واحد ناقص إكس مربع، ونديرو 3 ناقص إكس أس 2. إذا أنا غادي نخدم دابا بهاد الطريقة هادي، غندير دي دي اف تساوي إكس ينتمي إلى ر بحيث اف دي إكس تنتمي إلى ر. إكس ينتمي إلى ر بحيث إمتى تكون الدالة معرفة على ر أو اف دي إكس كتنتمي إلى ر؟ الوقت اللي غيكون المقام اللي هو 3 ناقص إكس مربع يخالف صفر. إذا إكس ينتمي إلى ر بحيث هنا عندي جوج طرق كيفاش نحاول نعمل، إما غنعمل هذه أو غادي ندي هاد إكس مربع هنا غندير 3 يخالف إكس مربع، غندير إكس ينتمي إلى ر بحيث غندخل الجذر دابا وغادي نبدل الطرفين، غندير جذر مربع إكس مربع يخالف جذر مربع 3. هنا أطونسيون، هذا غنبدا بالخطأ الأول. مجموعة ديال التلاميذ كيجي هنا تيدير لك إكس ينتمي إلى ر بحيث إكس يخالف جذر مربع 3. إذا من هنا هذه ممنوع، لأن هذا خطأ. علاش؟ لأن ما عندكش الحق تختزل المربع مع الجذر. علاش؟ هذا الشيء قريتيه في جدول مشترك علمي. إمتى كنختزل المربع مع الجذر؟ تتأكد من الإشارة ديال هذا العدد. خاصني أولا نعرف الإشارة، إذا كان موجب ماشي مشكل، ولكن يقدر يكون سالب. هنا كاين إشكال، وخصوصا هنايا حنا قلنا إكس راه عنصر من ر، إكس ينتمي إلى مجموعة ر، بمعنى إكس يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب، حنا تنتجاهلوا الإشارة ديالها. إذا هنا خصني ندير القيمة المطلقة، ندير القيمة المطلقة ديال إكس تخالف جذر مربع 3 يساوي إكس ينتمي إلى ر بحيث إكس يخالف جذر مربع 3 و إكس يخالف ناقص جذر مربع 3. علاش؟ ما خاصنيش سبق لكم شفتوا عندنا المشترك علمي في الدرس ديال الترتيب في المجموعة ر. دونك ممكن تكون عندي القيمة المطلقة ديال
إكس كتساوي واحد العدد أ تكافئ إكس كتساوي أ أو إكس كتساوي ناقص أ. وشتو في المنطق؟ يعني النفي ديال أ راه هي و، إكس تخالف جذر تاع 3 و إكس تخالف ناقص جذر تاع 3. إذا هنا فين كيوقعوا التلاميذ في واحد الخطأ اللي هو خطأ شائع كيرتكبوا واحد المجموعة ديال التلاميذ. دابا كيجي المجموعة التالي كيدير دي دو اف تساوي عندي ناقص جذر تاع 3 وعندي جذر تاع 3 كيدير لك ناقص جذر تاع 3 موال انفيني اتحاد جذر مربع 3 بليس لانفيني. كيتعامل معها بحال عنده يعني متراجحتين وكيكتبهم على هذا الشكل. كيجي احد المجموعه التالي تيحطها بهذا الشكل هذا وهذا خطا لان المجموعه التالي ماشي هي. انصحكم باش ما تخطئوش المجموعه التالي سيروا مثلوها على مستقيم مدرج دائما باش ما تديروش مجموعه التالي سير المستقيم مدرج. هذا سبق لكم شفتوا في جدول مشترك علمي كيفاش كنمثلوا المجالات على مستقيم مدرج الى اخره. عندي مستقيم مدرج هو كالتالي، عندي هنا صفر جذر تاع 3 راه تكون هنايا ما تهمنيش وناقص جذر تاع 3. انا المشكله عندي مع من؟ عندي غير مع هاد العنصرين هاد العددين. هادو هما العددين اللي رصداتهم ليا مجموعه التعريف اللي كانوا غادي حاضين هما هادو خاصني نحضر معاهم، خاصني نخرجهم من مجموعه التعريف، ما خصهمش يكونوا كينتميو لها. بالتالي غندير لهم واحد الكارو وما تبقى لان ملي كنقول لكم مستقيم راه هو المجموعه ا موال انفيني بليس انفيني. دونك جميع العناصر اللي في ا كلها كتحقق تنتمي لمجموعه التعريف باستثناء هاد العددين هذا وهذا. اذا شحال من مجال عندي؟ دونك عندي هذا المجال اللي هو هذا وعندي هذا المجال وعندي هذا المجال، عندي 3 ديال المجالات هذه هي مجموعه التعريف. اذا دي دي اف غنكتبها هي كالتالي، غندير عندي من ناقص جذر تاع 3 حتى الموال انفيني اتحاد ومن ناقص جذر تاع 3 حتى جذر تاع 3 اتحاد جذر تاع 3 حتى بليس انفيني. وكيف ما كتلاحظوا جذر تاع 3 وفين ما تنخرجها ما كنتساليش يعني من الجهه ديال هاد الاعداد تنفتح المجال زعما باش كنبين بانهم راه ما كينتميوش لمجموعات التعريف. مفهوم؟ كنظن ان هذا الامر واضح. ندوز لواحد مثال اخر اللي هو كالتالي. غنديرو مثلا ندير ناقص 2 اكس أس 3 زائد 3 اكس مربع ناقص اكس. إذا غنخدم بهذه الطريقة الثانية غندير اكس ينتمي إلى دي دي اف يكافي اف دي اكس ينتمي إلى ار يكافي إمتى غتكون دالة معرفة على ار اف دي اكس ينتمي إلى ار؟ الوقت اللي غيكون هذا المقام اللي عبارة عن هذه الحدود ديال 2 اكس أس 3 زائد 3 اكس ناقص اكس يخالف صفر. إذا هذه الحدود ديال الدرجة الثالثة هنا. إذا كما كتلاحظوا عندي واحد العامل مشترك اللي هو اكس غادي نعمل به غتبقى عندي ناقص 2 اكس مربع زائد 3 اكس ناقص 1 تخالف صفر يكافئ اكس تخالف صفر و ناقص 2 اكس مربع زائد 3 اكس ناقص 1 يخالف صفر. إذا هنا عندي حدود ديال الدرجة الثانية ممكن نمشي نحسب دلتا، ندير دلتا يساوي وهنا كاين باقي الكلمات اللي للأسف باقي تيغلطوا في الحساب ديال هاد دلتا هذا. باش ما نغلطوش في هذا نمشي للوسط نحط أ و بي و سي شكون هما؟ أ هنايا ناقص 2 بي 3 سي ناقص 1 ودلتا الصيغه ديالو بي أس 2 ناقص 4 سي تساوي بي أس 2 يعني 3 أس 2 هي 9 ناقص 4
في أ ناقص 2 في سي ناقص 1 ناقص غتوقع دابا ناقص 9 ناقص 8 1 موجب. إذا هاد الحلول ديالي غادي يكونوا عندها جذرين كتعامل في الجذر تكون ها إكس 1 و إكس 2. إكس 1 الصيغة ديالها ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ و إكس 2 ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ ناقص بي ناقص 3 ناقص 1 على هنا نتابع هنا راه واحد المجموعة ديال الكلمات كيجي لنا 2 أ و تدير 2 ما كينتابعش بأن راه هنايا هي ناقص 2 مجموعة ديال الكلمات باقيين تيوقعوا في هاد الخطأ ما كينتابعوش هذيك القيمة ديال أ غالبا كيتعامل مع أ بحال راه هي 1 إذا دائما ندير اتونسيون إذا 2 في أ ناقص 2 غتولي ناقص 4 إذا ناقص 4 على ناقص 4 هي 1 ناقص 3 زائد 1 ناقص 4 هي ناقص 2 على ناقص 4 هي 1 على 2. إذا هنا غتولي عندي يكافي إكس يخالف صفر و إكس يخالف 1 و إكس يخالف 1 على 2. إذا الأعداد اللي رصدتهم لي مجموعة التعريف شكون هما اللي ما خصهمش يكونوا كيتساويو مجموعة التعريف؟ 0 1 و 1 على 2. نعاود باش ما نغلطش في مجموعة التعريف نمشي للمستقيم المدرج. نمشي للمستقيم ها هو عندي هنا 0 عندي هنا 1 وعندي هنا 1 على 2. إذا جميع العناصر إذا المولى بلس لانفيني دونك جميع العناصر ما عنديش معها مشكل تنتمي لمجموعة التعريف إلا 3 أعداد. شكون هما هاد 0 وهاد 2 وهاد 1 خاصني نخرجهم. إذا شحال من مجال عندي هذا وعندي هذا وهذا وهذا 4 ديال المجالات. إذا دي اف هي كالتالي. إذا من 0 حتى المولى اتحاد من 0 حتى 1 على 2 1 على 2 خارج اتحاد من 1 على 2 حتى 1 اتحاد من 1 حتى بلس لانفيني. أخي المؤمن أختي المؤمنة هذا هو الرياضيات سهل ماهل. إذا كما كتشوفوا ما كايناش شي حاجة صعيبة. نتمنى تكونوا استوعبتوا هذه الحالة هذه. إلا تبعتوا معنا بحول الله راه ما تبقاوش تلقاو مشاكل في مجموعة التعريف. نلتقي في فيديو آخر بحول الله. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.